online courses عن لبنان، واللي اخذوا احسن نقاط اخذناهم على لبنان، everything covered. نعم. برحله عملنا لهم conferences، عرفناهم على البلد من جميع النواحي. نعم. السنة الماضيه. نعم. والسنة بدنا ناخذ 100 شخص. حلو. التسجيل لها بينفتح ب janvier، بال January. بال January. بال January. okay، عبر ال website كمان تتابع؟ عبر كله، عبر ال website. انا هذا اختصاصي بالدكتوراه، online courses عن لبنان، واللي اخذوا احسن نقاط اخذناهم على لبنان، everything covered. نعم. برحله عملنا لهم conferences، عرفناهم على البلد من جميع النواحي. نعم. السنة الماضيه. نعم. والسنة بدنا ناخذ 100 شخص. حلو. التسجيل لها بينفتح ب janvier، بال January. بال January. بال January. okay، عبر ال website كمان تتابع؟ عبر كله، عبر ال website بفوتوا. نعم. على projectroots.net بيلاقوا كل بيلاقوا شيء. كل.